Should be played at high volume. شفت بنية قبالي، ما اعرف جرالي، زاد 18. JJC Studio. الدنيا شو نسوي؟ قلت شوية غير جو. الجمعة بيد السيارة وانقلب علي الجو. مريت للمنصور، تفاجأت باللي شفته، المول المليان زحف وثلاثة وراهم كبر الراس، والمكياج ولي الله طالع برا من العين، واحد زومبي بس فهمني تلبخ مثل رند الحنين. ما طول عليك السالفة، طبقت نزلت دخلت، ما نفكر بالي احب صادق الحق ما فكرت. كالعادة نرجيله بصفي والحاته شايله، wow، بس هو ذاك يخبل وصاير شو اسمه شكبره، فرت فره فره فدوه، والشفا تقتل كتل، والشعر اسفل خصرها، والجمال يما فدوه. لكن الحلو ما يكمل، طلعت من زوج الانسه. قل شيل هالفكرة من بالي، احاول اني انسى. البدت هي تتحارش واخوها طلع موجود، لازم ابقى حد بعد، ما اريد اعبر الحدود. البدت هي تتحارش واخوها طلع موجود، لازم ابقى حد بعد، ما اريد اعبر الحدود. فكرت اغير جو، شفت بنية قبالي وانقلب علي الجو، ما اعرف الجرالي مزوجة وتلعب لعب، لعبها زاد 18، لكن شفت الاحسن منها وما درت الها بالي. والمزاج تعكر منها لان شفت اخوها معضل، واني وحدي وهم خمسه، من هالشي قررت ابطل. خليني نص قلبك يا حبيبي ليروح بالك بعيد، دفر بوكس تنسيني هوب. تعال ولا تنهزم من عند اللاطحين، اليوم ما طلعك منه هلا ومزوج. ما انا دقها رقضه لان صعب اواجهها، انا صخرة واللي كتلة كل اكثر اخته بس جسم وجه صخره، بس مكياج يكلفت ساعة ونص على الاقل. والاغرب من هذا كله احنا نباوع على كلنا نعرف شو اسمه راحة وش يسمونه مفتاحه، ولا صعب خليك تصل عنده بعملية جراحه. تحذر وصل عندي من اخوها وتلاقينا، كل شوية فلت اختل انهزم متونس. خلينا اكمل السالفة واسمع واللي صار بيا الصراحه، اكلت طنكت شبعت وقروا لي صورة الفاتحة. فكرت اغير جو، شفت بنية قبالي وانقلب علي الجو، ما اعرف الجرالي مزوجة وتلعب لعب، لعبها زاد 18، لكن شفت الاحسن منها وما درت الها بالي. فكرت اغير جو، شفت بنية قبالي وانقلب علي الجو، ما اعرف الجرالي مزوجة وتلعب لعب، لعبها زاد 18، لكن شفت الاحسن منها وما درت الها بالي. JJC. ترى الشاقة.